السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حياكم الله متابعينا الكرام. هذه مناظرة بعنوان نشيد الإنشاد. هل نشيد الإنشاد شيء مقدس أو شيء روحي أو شيء يعني له علاقة بكتاب نزل من عند الله؟ طبعا الطرف المسلم في هذه المناظرة الشيخ زين خير الله، والطرف المسيحي الأستاذ رأفت العشاري. بالنسبة لتقسيم الوقت في المناظرة سيكون 15 دقيقة لكل شخص، مدة المناظرة ساعة، يعني مداخلتين لكل شخص. البداية طبعا عند الشيخ زين والختام سيكون عند الأستاذ رأفت. بالنسبة لي إن شاء الله ما يهمني هو التزام الاحترام والتزام احترام المقدسات. هذا شيء يعني مفروغ منه إن شاء الله، وإن شاء الله ما نواجه أي مشكلة في هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. كما رأيتم حديثنا اليوم عن سفر نشيد الإنشاد، وهل هو سفر مقدس أم لا. بداية، سفر نشيد الإنشاد هو يؤمن به اليهود والمسيحيون على أنه كلام وحي من الله تعالى. نريد أن نعرف هذا السفر. طبعا اعتراضاتنا عليه كثيرة، منها الاعتراضات أن هذا السفر فيه كلام جنسي واضح وصريح كما سنبين إن شاء الله، وهذا مما أدى إلى علماء النصارى قالوا إنه ممنوع قراءته على الذين تحت 30 سنة، واشترطوا أشخاص معينين يقرؤونه. دعونا مثلا الآن نفتح كتاب، نقرأ كتاب البابا شنودة، تأملات في سفر نشيد الإنشاد، صفحة 9. ماذا يقول البابا شنودة؟ يقول: وهذا السفر، يعني سفر نشيد الإنشاد، وهذا السفر لا يصلح إلا للمتعمقين في الروح، الذين لهم عمق في التأمل، والذين لا يأخذون الألفاظ بفهم سطحي. إنه ليس للمبتدئين بل للناضجين، وقديما لم يكن أحد يقرأه إلا بإذن أو بإشراف أبيه الروحي. يعني تصور، نشيد الإنشاد كان قديما ممنوعا من القراءة إلا فقط إذا كان يشرف عليك قسيس، أبوك الروحي القسيس. يعني تصور يا مسلمين الآن مثلا نحن لا نستطيع أن نقرأ أي سورة من سور القرآن إلا أن يشرف عليك شيخك. هل هذا صح؟ ولماذا هو لا يصلح إلا للبالغين؟ هل الله يوحي يا أستاذ رأفت؟ هل الله يوحي كلاما لا يصلح إلا لفئة معينة؟ هل هذا يكون وحيا من الله؟ هذا كلام البابا شنودة. أيضا الكلام تفسير القس أنطونيوس فكري. ماذا قال في مقدمة نشيد الإنشاد القس أنطونيوس فكري؟ يقول: هو سفر البالغين. البالغين هو سفر البالغين أو الناضجين روحيا. وكان اليهود، لأن اليهود حتى هم يؤمنوا به، وكان اليهود يمنعون قراءته لمن هم أقل من 30 سنة. يعني تصور، أي يعني الآن أنتم يا إخوة، أي واحد تحت 30 سنة ممنوع من قراءته حسب كلام القس أنطونيوس فكري يا أستاذ رأفت. لماذا الله تبارك وتعالى يوحي كلاما كما تؤمن يا أستاذ رأفت لا يقرأه إلا الذين تجاوزوا 30 سنة؟ ليش نمنع نحن الذين عمرهم 20 21 في العشرينات؟ يعني لماذا يمنعون هؤلاء؟ ثم يكمل القس أنطونيوس فكري يقول: يمنعون قراءته لمن هم أقل من سن 30 سنة حتى لا تشوه أفكارهم الجسدية معاني السفر. هو سفر البالغين إيمانيا. طيب، ما هو سفر نشيد الإنشاد؟ دعونا نقرأ علماء المسيحية كيف عرفوا لنا نشيد الإنشاد. نفتح كتاب الدكتور يوحنا قامير في كتابه نشيد الإنشاد، أجمل نشيد في الكون، صفحة 10. ماذا يقول؟ يقول: يتألف السفر، يعني نشيد الإنشاد، يتألف السفر من 8 فصول تحتوي حوارات بين حبيب وحبيبته بتعابير غرامية جريئة للغاية. فالحبيب يتغزل بجسدها، هذا في نشيد الإنشاد اللي هو مفروض وحي، يتغزل بجسدها عضوا شبر عضوا، وكذلك الحبيبة، ولا يتوقفان إلا على جمال جسديهما
وسعادة لقائهما في حب عنيف. في حب عنيف يا أستاذ رأفت، يا ريت تشرح لنا لو سمحت كلمة في حب عنيف. في حب عنيف متبادل، ومن وقت إلى آخر نسمع أصواتا تتخلل حوار الحبيبين ولهف حبهما. أيضا في الترجمة، هذه كلها مراجع مسيحية. في الترجمة نحن ما زلنا ما قرأنا النصوص الآن، نحن نعرف لكم نشيد الإنشاد ما هو. الآن في كتاب مدخل إلى نشيد الإنشاد في الترجمة العربية المشتركة، يقولون في صفحة 839 ماذا يقول؟ نجد في التوراة مجموعة من أناشيد الحب يعبر فيها الحبيبان عن عواطفهما بشعر وواقعية. هذا ما أدهش القراء يا أستاذ رأفت، أدهش القراء كلام سفر نشيد الإنشاد. يقول المرجع هنا أدهش، هذا ما أدهش القراء، بل صدمهم، صدموا من الكلام، بل صدمهم في كتاب يتضمن كلام الله. ولذلك لذلك الآن أستاذ رأفت سيرد عليكم يقول لكم هذا كلام رمزي. اسمعوا هذا المرجع ماذا يقول. يقول لك ولذلك حاول الشراح منذ القديم أن يعتبروا النشيد قصيدة رمزية تصور علاقات الله بشعبه، لأنهم هم انحرجوا من الألفاظ الجريئة التي فيه فحولوها إلى ماذا؟ إلى رموز. طيب، الدكتور المسيحي يوحنا قامير في كتابه نشيد الإنشاد أجمل نشيد في الكون صفحة 15 و16 بعدما عرض آراء العلماء في السفر ماذا يقول؟ اسمعوا الأسئلة التي يسألها ويا ريت الأستاذ رأفت يجاوب عليها. يقول: أيعقل أن يستعين شاعر نشيد الإنشاد بالأوصاف الجسدية الجريئة الواقعية، جريئة، ركزوا كم مرة تكررت كلمة جريئة، الجريئة الواقعية، ليرمز بها إلى الله مباشرة، أو بها مباشرة إلى الله أو إلى المسيح أو إلى الكنيسة أو إلى نفس المؤمن؟ السفر واضح. شوف ماذا يقول الدكتور المسيحي، هذا يقول: السفر واضح ولا مجال لتعقيده أو ترميزه. يا أستاذ رأفت لا تحاول أن ترمز السفر، ولا مجال لتعقيده أو ترميزه، إنه نشيد الحب الجسدي لا أكثر ولا أقل. هذا كلام الدكتور المسيحي يوحنا قامير. أيضا نشيد الإنشاد كان يقرأ في الخمارات حسب كلام المؤلفة ماري بلاتيه في كتابها نشيد الإنشاد صفحة 8 تقول: أكد بعض الكتاب أن هذا النشيد كان يقرأ في الخمارات وكأنها أغنية خمرية. طبعا يقرأ في الخمارات لأن نشيد الإنشاد مليء بكلمة خمر وما أطيب الخمر وكذا وكذا، فهذا يمشي مع من يعني يتماشى أو يليق بالذين يذهبون إلى الخمارات. طيب، هذا السفر ما فيش أي علاقة دينية، ما فيش أي كلمة دينية، ما فيش أي علاقة به يتكلم عن أي علاقة بين الله أو شعبه. هذا كلام من؟ هذا كلام المفسر المسيحي هاربرت لوكير. هاربرت هذا المفسر المسيحي ألف كتاب اسمه كل المعجزات في الكتاب المقدس. لما وصل في صفحة 159 وصل إلى سفر نشيد الإنشاد ماذا قال؟ قال: لا شيء معجزي في هذا السفر اللاديني. أستاذ رأفت، السفر اللاديني، في هذا السفر اللاديني الذي لا يرد فيه من البداية إلى النهاية كلمة واحدة ذات ارتباط بالدين. تصور كتاب سفر كامل 8 فصول فيه وحي من المفترض يؤمن المسيحيون إنه وحي من الله، ما فيش أي كلمة فيه عن الله أو لها ارتباط بالدين. لذلك المفسر المسيحي هذا قال لك سفر لا ديني، ما فيش أي كلمة دينية. يكمل هذا المفسر ويقول: ومع ذلك هو متضمن في الكتاب المقدس ويعتبر جزءا من الوحي الإلهي. يعني هو قال لك رغم أنه لا ديني ولا يوجد فيه أي كلمة دينية ولا ارتباط، لكن مع ذلك هو وحي، جزء من الإعلان الإلهي. ثم يقول: على الرغم من عدم وجود أي عاطفة روحية من أي نوع، ولا توجد أي إشارة عابرة، هذا كلام المفسر، ولا توجد أي إشارة عابرة لأي طقس مقدس أو فريضة، وغرضه الوحيد التعبير عن عاطفة الحب. هو بس هذا غرضه، الحب والجنس فقط، هذا هو غرضه.
ثم يقول: ولكن كما يقول عدد كبير من المفسرين، إذا كان نمط الحب هذا يرمز للعلاقة المفرحة بين المسيح وكنيسته إلى آخره من هذا الكلام. طيب، رغم أن نشيد الإنشاد في التراجم العربية فيه كلمات جنسية كثيرة واضحة وصريحة، إلا أن هذه الكلمات حدثت فيها التعديل الكثير والكثير والكثير، وحرفوا المترجمون العرب حرفوا كثير من الكلمات حتى يلطفوا السفر. مثلا نأخذ مثال على ذلك في سفر نشيد الإنشاد الإصحاح 7 والعدد 12، يقول هذه المرأة البنت الحبيبة تغازل حبيبها، ماذا تقول له؟ الوحي هذا: لنبكرن إلى الكروم لننظر هل أزهر الكرم. تكلم حبيبها: هيا نبكر نمشي للكروم. لننظر هل أزهر الكرم، هل تفتح القعال هل تفتح القعال، هل نور الرمان، هنالك أعطيك حبي. هذه الحبيبة تقول لمن؟ لحبيبها: هنالك أعطيك حبي. انتهى الوقت. نعم أسمعك بس بدون مقاطعة رجاء يا أستاذ رافت. لا، هذه مقاطعة غير شرعية، يا ريت تتكلم معي يا خمام. أستاذ أنت موافق على هذا من البداية، الآن جاء محادثة صوتية. دي محادثة صوتية مش فيديو. هذا بس مباشر وأنت مشارك معي. يا عزيزي أنت عامل بس مباشر، لكن عامل بس مباشر للشيخ زين لوحده، أنا مش موجود معاه. أنت موافق كنت على هذا، خاصية الإضافة في البث المباشر مش يا حضرة المدير ينفع تعملوا المحادثة فيديو بدل صوت؟ أنا مش شايف يا شيخ زين بتكلم لوحده. أنت معاك صوتك ظاهر الآن على البث، الناس يسمعونك. أيوة صوتي أنت سامعه يا شيخ زين صح؟ والمتابعين سامعين. المتابعين سامعين. بعدين يعني طيب أنا هطلع أستاذ. طيب أنا أطلع مصادري كيف؟ وروني. قل مراجعك، كل مصادرك صفحة كذا جزء كذا كما أفعل أنا. لحظة انت اصلا يا استاذ انت متفق. لحظة خلاص قال لك كمل. خلاص يا همام ما صدقنا احنا. خلاص قال كمل. شكرا يا استاذ رافت، خلينا احنا قاعدين في وسط الفيلم. يلا نعيد هذا السفر في سفر نشيد الإنشاد الإصحاح 7 والعدد 12. تقول له: لنبكرن إلى الكروم لننظر هل أزهر الكرم، هل تفتح القعال، هل نور الرمان، هنالك أعطيك حبي. طبعا في الترجمة العربية هنالك أعطيك حبي، لكن الترجمة الصحيحة ليس هنالك أعطيك حبي. تعالوا نشوف الترجمة الصحيحة يا أستاذ رأفت. الترجمة الصحيحة مش حبي. تعالوا نفتح كتاب يوحنا قمير، دكتور يوحنا قمير، نشيد الإنشاد أجمل نشيد في الكون، صفحة 73، يقول: وهنالك أمنحك حبي. في الترجمات السبعينية يا أستاذ رأفت، في الترجمات السبعينية والسريانية واللاتينية هنالك أعطيك ثدي. ثدي مش حبي. في الترجمة العربية تغيرت، هنالك أعطيك ثدي. وفي العبرية ددي، هكذا الكلمة في العبرية ددي. طيب دعونا نقرأ أيضا نص آخر في سفر نشيد الإنشاد الإصحاح 7 والعدد 7. كم بقي لي؟ دقيقة يا خمام. باقي لك 3 دقائق. كويس. سفر نشيد الإنشاد الإصحاح 7 والعدد 7 يقول: هذا الآن الحبيب يتغزل بها. قبل قليل قلنا الحبيبة هي التي تتغزل، الآن جاء دوره هو. تمام. يقول لها في الإصحاح 7 والعدد 7: قامتك هذه شبيهة بالنخلة وثدياك بالعناقيد. هو اللي قلت إني أصعد إلى النخلة وأمسك بعذوقها. أنا لا أدري ماذا يقصد يمسك بعذوقها، ممكن يقصد النخلة. بعذوقها
وتكون ثدياك كعناقيد الكرم ورائحة أنفك. شوفوا، تغزل من أول جسدها إلى آخر جسدها. تمام. إني أصعد إلى النخلة وأمسك بعضوقها وتكون ثدياك كعناقيد الكرم ورائحة أنفك كالتفاح وحنكك وحنكك كأجود الخمر لحبيبي السائغة المرقرقة أو المرقرقة السائحة على شفاه النائمين. ثم يقول المفسر دون فليمنش في كتابه التفسير المعاصر للكتاب المقدس صفحة 338 يقول: وبعد ذلك يضيف الحبيب أنشودة قصيرة متعلقة بالحب الجنسي. شوفوا، يعني يشيد الإنشاد حب جنسي، بالحب الجنسي تعبر عن رغبته القوية نحوها، وتجيب الفتاة بأنها لا تنتمي لأحد آخر سواه. أنا مش بحب غيرك، لا تنتمي لأحد آخر سواه، وترغب في أن تنتزه معه عبر الحقول. هتمشي معاه في الحقول وفي البساتين، في أن تنتزه معه عبر الحقول. مش عارف يمشوا في الحقول ماذا سيفعلون؟ يصلون، يدعون، ماذا يفعلون؟ الأستاذ رأفت سيجيبنا. الأستاذ رأفت سيجيبنا الآن لماذا الحبيبة كانت مصرة أن يذهب معها الحبيب إلى الحقول. ما السبب في ذلك يا أستاذ رأفت؟ ستجيب بمداخلتك. في أن تنتزه معه عبر الحقول وبساتين الكروم، حيث يمكنهما أن يستمتعا معا، يا أستاذ رأفت، يستمتعا معا بحبهما ببعضهما البعض. ثم يقول الدكتور يوحنا قمير في كتابه نشيد الإنشاد، أجمل نشيد في الكون: أنا آتي بتفاسير مسيحية عشان ما يطالبني مسيحي يقول لي أين التفاسير؟ انتهى الوقت. طيب، نعم، تفضل يا أستاذ رأفت. شكرا يا حضرة المدير. تفضل يا أستاذ رأفت، معك من الآن 15 دقيقة، لكن يا ريت البث ما تشغلوش في وجود الشيخ زين، لأنه بيكون في تشويش أولا. ثانيا، يا ريت ما تقاطعش في مداخلة أي شخص آخر. يعني أنت متفق معاه على المناظرة، على طريقة المناظرة من البداية، مش تيجي في نص مداخلته وتقول أنا أعترض. الحقيقة اللي عمل المحادثة الشيخ زين، أنا مش أنا. عموما ما في، انت متفق انت وياه، عموما ما في مشكله. مش فيديو. طيب، ما علينا. تفضل. بسم الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين. باسم يسوع المسيح ملك السلام، اله السلام، رب السلام، سلام على الجميع. هل الجميع يسمعوني الان؟ نعم، صوت واضح تمام. هل الجميع يسمعوني؟ صوتك مسموع، مش عارف المتابعين. واضح. طيب، اسأل المتابعين كده، يسمعوني؟ واضح صوت الأستاذ رأفت يا إخوة. اسأل المتابعين يا حضرة المدير. اسأل المتابعينك يا شيخ زين. سيجيب. نعم، قالوا واضح. عظيم، قالوا واضح. طيب، أنا بداية يعني سفر زي نشيد الأنشاد يكون موجود في كتاب مقدس. نعليك صورتك، شفايفك وعينيكي ودوائر فخذيكي. ايه الكلام ده؟ عيب عيب عيب. ازاي الكتاب المقدس يتلاقي فيه كلام بذيء بالشكل ده؟ كلام فيه جنس، كلام فيه شرع جنسي، كلام فيه حاجات بتهيج جنسيا. طيب، انا بسأل سؤال كده عشوائي. ما رأيكم في سفر حزقيال 23؟ ده فيه كلام أفظع من سفر نشيد الأنشاد. أصحاح حزقيال 23 بيقول: وكان إليه كلام الرب قائلا: يا ابن آدم،
كان امرأتين ابنتا أم واحدة وزنتا بمصر في صباهما زنتا هناك زغزغت ثدياهما. ايه ده لو في لسه اتها من كده. وهناك تزغزغت سرائب عذريتهما. الله. طيب اسمهم ايه البنتين دول يا رب؟ هل اسمهم أهولى وأوليبة؟ الكبيرة أهولى والصغيرة أهوليبة. وكانتا لي وولدتا بنين وبنات اسمهما السامرة أهولى وأورشليم أهوليبة. أها، إذا عرفنا كده إن الله هنا ما بيتكلم عن امرأة. أستاذ رأفت معلش حتى لا نسترسل، الموضوع كان عن نشيد الإنشاد وليس عن حزقيال. أيوة يا أستاذ، ده أنا داخل بمثل، معلش ما تقاطعني. تفضل. لا عشان حتى عشان ما تطلع من الموضوع. معلش موضوع هو نشيد الإنشاد. أصل الموضوع ليه علاقة بنشيد. تفضل. عشان كده بقول لحضرتك سيبني أكمل الفكرة بتاعتي. السامرة اسمها أهولى وأورشليم اسمها أهوليبة. أها، إذا إحنا كده ما بنتكلم عن اتنين بنات ستات زغزغوا سرائب عذريتهما مع آلهة المصريين اللي لحمهم كلحم الحمير ومنيهم كمان الخيل. لا، دول اتضح انهم دين في اسرائيل. نشيد الانشاد على غرار سفر حزقيال. نشوف بيقول ايه. ليقبلني بقبلات فمه لان حبك اطيب من الخمر، لرائحة اذهانك الطيبة اسمك دهن مهراق، لذلك احبتك العذارى. كمان يعني مش هي بس، لا والعذارى كمان بيحبوه. طيب ماشي اوكي. اجذبني وراءك فنجري. مين اللي يجذبني وراءك فنجري؟ ادخلني الملك الى حجاله، نبتهج ونفرح بك، نذكر حبك اكثر من الخمر. مين هم اللي يذكروا؟ هي واحدة ولا كتير؟ نذكر حبك اكثر من الخمر، بالحق يحبونك. هم مين؟ بنات اورشليم يعني مش لوحدها، لا ده في معاها بنات تانية. انا سوداء وجميلة يا بنات اورشليم. ركز في كلمة يا بنات اورشليم. كخيام قيدار، كشقق سليمان، لا تنظرن الي لكوني سوداء، لان الشمس قد لوحتني. بنو امي غضبوا علي، جعلوني ناطرة الكروب. اما قرني فلم انطره. اخبرني يا من تحبه نفسي، اين ترعى؟ اين تربط عند الظهيرة؟ لماذا انا اكون كمقنعة عند قطعان اصحاب؟ هنا اللي بتتكلم دي مين بالظبط؟ انا عايز افهم مين اللي بتتكلم. اسمها، هي قالت ان اسمها شولميس. طيب مين شولميس؟ شولميس يا سادة مدينة في فلسطين اسمها شولم. كان في الأول اسمها شونة، ومنها المرأة الشونمية، مشهورين بالجمال الفاجع، لدرجة إن هم جابوا واحدة شونمية اسمها أبي شج للملك داود عشان تكون تدفئه وتكون ترعيه، ولكنه لم يعرفها. كانت جميلة فائقة الجمال من شونم. شونم دي مشهورة بجمال البنات فيها وجمال الشباب فيها والأولاد والرجال.
أتوا إلى فلسطين ونموا قبائل مع الفلسطينيين، وأصبحوا مدن بالتزاوج. يعني إذا هنا الكلام على مدينة شونم. شونم دي موجودة فين؟ موجودة في فلسطين. ولو لاحظت حضرتك يا شيخ زين ان كل الكلام بين الراعي او الملك سليمان وبين الجميلة السوداء يقول لك كشقق سليمان، كحشبون، كبترانيم، كلها اماكن موجودة في فلسطين. طيب احنا ايه دلوقتي اللي بخلينا نأكد ان الكلام عن مدينة مش مش واحدة حرفية، عن مدينة. اتفضلوا يا ده ادي الحبيبة اللي بتجري ورا حبيبها، اتضح ان هي فلسطين السوداء. كل الكلام اللي موجود في سفر نشيد الانشاد عن فلسطين، مفيش واحدة مجسمة، واحدة ست هي اللي بتتكلم، لا، بفلسطين، وبشبه فيها كل منطقة، الشعر، الوجه، الثدي، البطن، وهحط لكم الطين هتلاقوها شبه واحدة ست بالظبط. الاقي بس ادراج صورة، ده مفيش غير كتب تعليق، حتى ادراج صورة ما عندي. طيب مفيش ادراج صوره بالبث يا استاذ. مفيش ادراج صورة، انا عايز انزل صورة فلسطين. بعدين خريطه فلسطين الحاليه يا استاذ لمعلوماتك، يعني هذه بعد سايكس وبيكو. زمان ما كانتش هذه هي الخريطه المعتمده لفلسطين، ما كانش في حدود اصلا. هذه خريطه مستحدثه يعني بعد تقسيم سايكس وبيكو. اولا انا بمنع تدخل السيد المدير في المناظرة، ده رقم واحد، لان ده شغل المناظر مش شغل المدير. لا انا بس بضيف المعلوماتك لانك معلش يا خليه يا اخ همام عشان ما يجدوش حجج، حتى لا يجدون حججا ان نحن يعني نقاطع. حاضر يا حضرة المدير، المداخلة بتاعتك غلط، معلش، متابعتك غلط. المفروض الاعتراض يكون من المناظر مش منك، لانك انت مش طرف في المناظرة. ماشي، انا ما اعترضتش. خلاص يا اخ همام عاد، خلاص يا اخ همام خليه انا حرض عليك. تفضل كمل يا استاذ رأفت عشان نختصر الوقت بس. معلش اصل انا من الوقت بتاعي. تفضل. يعني خريطة فلسطين هتلاقوها واحدة سودة اهي موجودة على صفحتي، حتى هنزلها على صفحتي، بلاش على بس طالما ان مفيش نشر عندي على البث. يا استاذ رأفت انت ما زلت موجود صح؟ ما زلت موجودا؟ بس عشان يريح من وقتك كذا حبيت اعطيك علم يعني. ايوه لحظة بس يا بيه، لحظة من فضلك. ادي خريطة فلسطين،
ظهرت عندك يا شيخ زين؟ لا ظهرت عندك يا شيخ زين؟ لا، نزلها في صفحتك لمتابعيك عشان يشوفوها. وانا احاول، ما انا ما طلعت عندي. انا نزلتها خلاص. ماشي انا تمام. نزلتها خلاص، هتلاقوها على اليمين. ماشي. بص على اليمين كده في الخريطة، لون لون فلسطين ايه؟ سوداء. الرأس، الشعر، معالم واحدة ست، صح؟ الثدي، البطن، خلاص. دي معالم ايه يا ترى؟ واحدة ست ولا دولة؟ دي معالم دولة، صح؟ اذا حتى المناطق اللي بيتكلم فيها اسمه ايه ده، الملك سليمان بصفته نبي، بيتكلم عن فلسطين ككل، وبيوضح فيها ثدياك كذا، فخذيك كذا، سرتك كذا، زيها بالظبط. حزقيال تاخدي سرائب غزيتك، ومش عارف وزنيتي مش عارف ايه. لا، كلام غلط، كلام عيب. ازاي السيد الاله يقول كده؟ ازاي؟ صح. صح. اتضح انه الملك سليمان هنا كنبي بيتكلم عن دولة اللي هي فلسطين، اللي منها السيد المسيح من بيت لحم. اوكي. ناقض ما جاء في حزقيال بما هو موجود في سفر نشيد الأنشاد. لا ما شايف. كيف أنا ما شايف تمام؟ لسبب واحد، إن الخالق اللي خلق الذكر والأنثى هو اللي خلق فيهم الخاصية بتاعة الجنس أو خاصية التزاوج الجنسي. يبقى فين الغلط؟ امال هو خلق الذكر وانثى ليه؟ عشان يقول عيب؟ لا، الخالق غلطان. ازاي يخلق حاجة زي دي؟ يعني زي يخلق قرد بتاع التاني ده بتاع الست اسمه عيب. وقتك انتهى يا أستاذ. ينفع. شكرا. المهم انا حبيت اثبت ان المذكورة في سفر نشيد الانشاد هي فلسطين، زي اهولا واهوليبة، يعني لا هي واحدة ست. طيب ماشي. ماشي. ان شاء الله اي اضافة ان شاء الله بنضيفها بالمداخلة الثانية ان شاء الله. تمام ان شاء الله. شكرا ليك يا مدير. اهلا. تفضل يا شيخ زين، معك من الان ربع ساعة. تفضل. حقيقة أنا مجهز الورقة والقلم. معانا يا شيخ زين؟ ايه معاكم تمام. أنا سمعني ولا لا يا خمام؟ خمام سمعني؟ سمعك. تفضل. ايه تمام. سامع. تمام. الحقيقة أنا مجهز الورقة والقلم. اشتهيت أن أكتب يعني رد واحد، ملاحظة وسجلها، حتى أرد على الأستاذ رأفت المشهور بمحاولته إدخال المسلمين إلى المسيحية. قلت أكيد سيضع ملاحظات كثيرة، ردود كثيرة، وإذ بي أفاجأ أن الأستاذ رأفت ساعدني ولم يرد علي، بل هو ساعدني وخفف علي الكثير والكثير، بحيث قرأ نصوص من نشيد الإنشاد وقال إزاي ربنا يوحي شيء كهذا، وكيف الله يوحي ثدي وثدييك ما أجملك، وما خفف علي الكثير. لذلك أنا تقريبا ما سجلت إلا ملاحظتين فقط في آخر ما قاله الأستاذ رأفت. طيب، الملاحظة الأولى قال هو يريد أن يربط المسيح بنشيد الإنشاد وهكذا. أسئلة لابد أن تجيب عليها يا أستاذ رشيد، يا أستاذ رأفت. أعطني مرة واحدة المسيح تحدث عن نشيد الإنشاد. أعطني مرة واحدة المسيح أشار إلى نشيد الإنشاد. أنت تريد أن تقول أن نشيد الإنشاد يرمز إلى علاقة المسيح بالكنيسة وهكذا.
يعني نشيد الإنشاد يرمز إلى المسيح، والمسيح ما أشار إليه أبدا مرة واحدة في العهد القديم، في العهد الجديد كله ما قال هذا نشيد الإنشاد أجمل نشيد في الكون، هذا نشيد الإنشاد الذي يعني لسليمان، هذا نشيد الإنشاد الذي هو رمز وروح وروحية وهذا الكلام. لماذا لم يشير؟ طيب، سأل الأستاذ رأفت قال ما في مشكلة في كلمة ثدي وهذا الكلام، لأن الله عز وجل هو الذي خلق هذه الأعضاء. نعم، الله عز وجل خلقها، ولكن وضع حدودا. كما الله عز وجل خلق فينا الأعضاء التناسلية أمرنا بسترها، ولا لا يا أستاذ رأفت؟ أمرنا بسترها. يعني ينفع الآن واحد يخرج عاريا، واحد مثلا خارج لابس ومغطي عورته وهكذا، ولا لماذا تغطي عورتك؟ مش الله خلقها لك؟ نعم، هذا استدلال غير صحيح يا أستاذ رأفت، أنك تقول لي عادي نشيد الإنشاد فيه هذه الألفاظ لأن الله هو الذي خلق فينا هذه الغريزة وخلق فينا. طيب، خلق فينا هذه الغريزة ومنعها أن نستخدمها في الحرام، وخلق في البشر الثدي والأعضاء وهذه كلها، لكن أمر بسترها أيضا. ثم هل ممكن أنت تذهب هكذا أنت يا أستاذ رأفت، معلش يعني مع احترامي لك، بكلامك هذا تساعد الذين يمثلون الأفلام الجنسية، بحيث سيأخذون كلامك هذا كدليل ويمثلون الأفلام الجنسية ويقولون خلاص الأستاذ رأفت أجاز لنا وقال لنا عادي هذه أعضاء خلقها الله فينا وغريزة خلقها الله فينا، خلينا نعمل أفلام ونمثل وهكذا. ما ينفعش هذا الدليل يا أستاذ رأفت، هذا لا يليق بمكانتك. طيب، الأستاذ رأفت قال جاب هذه الخريطة حتى أكون منصف معك. شوف يا أستاذ رأفت، أنا سأعرض الخريطة التي عرضتها، بس قبل أن أعرضها أنا والله زعلان على إخواننا المصريين وإخواننا الفلسطينيين. يعني مش مكفي الكتاب المقدس تحدث عن المصريين وقال عوراتهم كعورات الحمير، هذه في ترجمة الحياة يا أستاذ رأفت، وأنت جبت سيرتها اللي هي سفر حزقيال 23 في كتاب المسيحيين، يقول عوراتهم يعني عن المصريين عوراتهم كعورات الحمير، يعني حجمها كحجم الحمير. معلش أنا آسف، أعتذر جدا. ثانيا تكلم عن، طبعا في ترجمة أخرى تقول منيهم كمني الخيل ولحمهم كلحم الحمير، لكن لحمهم هذه في ترجمة أخرى عوراتهم، معروف ما المقصود باللحم. لكن العجيب أيضا الأمر حتى وصل إلى الفلسطينيين مش بس المصريين، قال لك نشيد الإنشاد كله عن فلسطين. فضل يا إخواننا الفلسطينيين، نشيد الإنشاد طلع هذا كله عن فلسطين، يعني حزقيال عن المصريين ونشيد الإنشاد عن الفلسطينيين. الحمد لله نحن الليبيين نجونا إلى الآن، يعني ما وصل فينا الموضوع إلى الآن. هذه هي الخريطة التي عرضها الأستاذ رأفت، وقال هذه شكلها كامرأة. هذه الخريطة بالله عليكم يا عقلاء، هذه شكل امرأة؟ هذه الخريطة هذه شكل امرأة؟ أنا لا أدري صراحة. قال هذه خريطة فلسطين من زمان، وهذا دليل أن نشيد الإنشاد يتحدث عن خريطة ووصفها بجسد المرأة لأن الخريطة تشبه للمرأة. وين هنا الخريطة؟ وين هي تشبه المرأة؟ هذه الصورة التي عرضها الأستاذ رأفت. إذا واحد شاف أن هذه الخريطة تشبه للمرأة يا ريت يقول لنا. تمام؟ طيب، شيء آخر، الآن أريد أن أكمل بعض الاستدلالات. بالمناسبة حتى على فرض نشيد الإنشاد قال مثلا جاب سيرة مدينة، مثلا تحدث عن مدينة، هذا لا يعني أنه يتحدث عن المدينة كأحجار وحيطان والمباني المدينة، وإنما يتحدث عن أهل المدينة. أعطيك مثال يا أستاذ رأفت، المسيح قال في إنجيل متى يا أورشليم يا أورشليم يا قاتلة الأنبياء وراجمة المرسلين. هل لما قال هنا يا أورشليم يا أورشليم يا قاتلة الأنبياء وراجمة المرسلين، يعني أحجار مدينة أورشليم وحيطان أورشليم هي التي رجمت المرسلين، ولا أهل المدينة هم الذين رجموا الفلسطين، هم الذين رجموا الأنبياء والمرسلين؟ طبعا أهل المدينة. وهذا كقول الله عز وجل في سورة يوسف واسأل القرية، وهي معنى ليس أسأل حيطان القرية، بل هذا ما معروف في اللغة، اسأل أهل القرية يعني. فبالتالي حتى لما يقول سفر حزقيال أنت قلت يا أهاليبا وأورشليم وهذا الكلام كله، ونشيد الإنشاد عن مدينة هو يتحدث عن أهل المدينة. ثم يعني لو قرأنا سياق الكلام هنا، لما قالت له الحبيبة قالت لحبيبها نخرج إلى الحقل لننظر هل أزهر الرمان وهذا الكلام، وقالت له هنالك أعطيك حبي. هذه المدينة تتحدث يعني هنا بالعقل يا أستاذ؟ هل المدينة هنا تتحدث؟ طيب،
في نص في نشيد الإنشاد، في سفر نشيد الإنشاد الإصحاح 7. طبعا أؤكد أن الأستاذ رأفت ما رد على أي مرجع من المراجع التي أتيت بها ولا واحد. المهم في سفر نشيد الإنشاد الإصحاح 7 والعدد 2، هنا الحبيب يتغزل بحبيبته. ماذا قال لها؟ قال لها: سرتك كأس مدورة. هذا كلام عن مدينة بالله عليكم. سرتك كأس مدورة لا يعوزها شراب ممزوج، بطنك صبرة حنطة مسيجة بالسوسن. السؤال هنا، لما الحبيب هذا قال لحبيبته سرتك، هل هو يقصد السرة التي في بطن الإنسان أم يقصد شيء آخر؟ نفتح تفسير المسيحية، أنا لن أظلم وأفسر من عندي. نفتح تفسير الكتاب المقدس الجزء 3 لجماعة من اللاهوتيين والمفسرين برئاسة الدكتور فرانسيس دامرس، صفحة 430، يقول، وهو يفسر هذا النص، يقول: سرتك، الكلمة العبرية المترجمة سرة تعني عادة الجزء الأسفل من الجسم. الجزء الأسفل من الجسم. صحيح. صحيح. صحيح يا أستاذ رأفت؟ لا أنا بتكلم عن واحد. لا كمل يا شيخ. هي فعلا في بعض الترجمات. خليه يقول هذه الكلمة، هذه ذهبية الكلمة. ما الله يسامحك. من المرأة عادي. يتحدث عن جزء السفلي للمرأة. يعني يا جماعة، وهذا أكدها المعلومة، الحمد لله أكدها الأستاذ أشرف، الأستاذ رأفت. أنا والله أشكرك يا أستاذ رأفت، لا أدري أنت تناظرني ولا تساعدني. شكرا يا أستاذ رأفت. سرتك يقول هنا الكلمة العبرية المترجمة سرة تعني الجزء الأسفل من الجسم. أنتم فهمتم ما أقولها ولا لا؟ الجزء الأسفل يعني فتحة الشرج. لا إله إلا الله. والله سامحوني يا إخوة. مش محتاج تحكي يا جماعة. لا مش ضحك، أنا أقول كلمة. لا مش ضحك. لا بدون ضحك. لا معلش يا جماعة، بدون ضحك عشان نكمل المناظرة. رجاء بدون ضحك. يا أستاذ المتابعين، يا أستاذ رأفت، يا أستاذ. لا إن شاء الله لن يضحك. معلش أنا بطالب باحترام المناظرة وقدسية الكتاب المقدس، وده من يا أستاذ لو الشيخ زين بدر منه ما يسيء، هنا لك الحق أن تقول. لكن المتابعين ما لك سلطان على أحد، يعني كل واحد يعبر عن نفسه، ما لك سلطان على أحد. معلش. تهكم وسخرية لا، مرفوض. ماشي معلش يا جماعة. لا نحن نطلب يا أستاذ، خلاص نحن نطلب من المتابعين فضلا وليس أمرا احترام الطرف المقابل ما دام هو محترم ولم يسيء لأي أحد لغاية الآن. لكن يا أستاذ رأفت مش من دورك إنك تسكتهم. تفضل يا شيخ زين كمل. تمام. بدون مداخلة اعتراضية، أنا شايف في غلط يحصل. نساء المقدسات بالسخرية. لا يا أستاذ معلش المتابعين. تفضل كمل يا شيخ. لن نحجر على المتابعين. خلاص يا خمام، خلينا نكمل ونحن مستمتعين حاليا. مش المتابعين. أنا بتكلم على الشيخ زين اللي بيضحك. لا أنا ما ضحكتش. لا ما أضحك. أنا ما شفت الشيخ زين. لا ما أضحك. لا بضحك. الضحك ممنوع. لا معلش. ما ضحكت. أنا ما ضحكت. من فضلك يا شيخ زين ما تضحكش مرة. ماشي مش هضحك، حبكي. قصدي مش هضحك. خلاص آسفين يا أستاذ رافع. تفضل كمل. المهم سرتك يعني المقصود بها الجزء الأسفل للمرأة. اسمعوا الدكتور يوحنا قامير في كتابه نشيد الإنشاد أجمل نشيد في الكون صفحة 68 ماذا يقول؟ يقول: سرتك كأس مدورة لا يعوزها شراب ممزوج. الوصف الجريء، شوف ماذا يقول؟ الوصف الجريء وتشبيه السرة بكوب لا يفرغ من الخمر، يعني الإشارة بها إلى العضو النسوي إشارة لطيفة، ويقول لطيفة معها. طيب أيضا النص الذي يقول لعلي أصعد إلى النخلة فأمسك بعذوقها وهكذا، فسره الدكتور يوحنا قامير في نفس الكتاب صفحة 71-72 ماذا يقول؟ يقول: في تسلق الحبيب هنا
قامت الحبيبة، هو مش حيتسلق للنخلة طبعا، هو شبهها هي بالنخلة، هي شبهها هي بالنخلة. هنا قامت الحبيبة وانتعاش الحبيبة نشوة وانتعاش، وفي استيلائه على النهدين، شوف في استيلائه على النهدين، ويقصد هو يمسك عذوقها، يقصد عارفينه. وفي استيلائه على النهدين ما يجيز المتعة، ويتخذ طابعا قدسيا يظهر في الحضارات المجاورة لشعب العهد العتيق. إذن هذا كلام المفسرين. طيب خلونا نقرأ شوي من نشيد الإنشاد. بداية نشيد الإنشاد ما هو؟ نشيد الإنشاد الذي لسليمان. طبعا هو الأستاذ قال إن الكاتب هو سليمان. كثير من علماء النصارى يقولون لا، الكاتب ليس هو سليمان، وإنما الذي لسليمان لا تعني أنه هو الكاتب، الذي يعني هناك شخص كتب هذا السفر لسليمان. كما أقول أنا مثلا كتبت هذه الرسالة الذي لمحمد، يعني أنا كتبتها لمحمد، ولا يعني أن محمد كتبها. واضح؟ فبالتالي هذا لا يوجد فيه يعني أي دليل. طيب الإصحاح الأول ماذا يقول؟ نشيد الإنشاد الذي لسليمان ليقبلني بقبولة فمه. من بداية السفر، من أول حرف في السفر ليقبلني بقبولة فمه. دهن مهراق لذلك أحبتك العذارى. تمدحه هنا، يعني تحبك العذارى الناس. شوف. طيب الإصحاح 7، خلينا نفتح نشيد الإنشاد الإصحاح 7. ماذا يقول؟ إصحاح 7 العدد 1 يقول: ما أجمل رجليك بالنعلين يا بنت الكريم. هذا وحي على أساس عند المسيحيين. ما أجمل رجليك بالنعلين يا بنت الكريم، دوائر فخذيك مثل الحلي، صنعتي يدي صناع. بالمناسبة على فرض أن هذا الكلام يتكلم عن مدينة، هل عقمت الكلمات اللائقة؟ هل انقرضت الكلمات اللائقة حتى يصف مدينة يا أستاذ رأفت؟ انتهت الألفاظ الجيدة، الألفاظ الممتازة. طيب عدد 2: سرتك كأس مدور. هذه طبعا قلنا ما معناها. لا يعوزها شراب ممزوج، بطنك صبرة حنطة مسيجة بالسوسن، ثدياك كخشفتين توأم ضبية، عنقك، شوفي الثدي والعنق والرجلين والنعلين، حتى النعل ما تركه، يعني لذلك يتغزل بها من أول الجسد إلى آخره. ثدياك كخشفتين توأم ضبية، عنقك كبرج من عاج، عيناك كالبرك في حشبون، عند باب بث ربيم أو ربيم، أنفك كبرج لبنان. موجودة كانت لبنان في ذلك الوقت، ما علينا. الناظر تجاه دمشق، دمشق كان اسمها دمشق، ما علينا. رأسك عليك مثل الكرمل، وشعر رأسك كأرجوان، ملك قد أسر بالخصل، قامتك هذه شبيهة بالنخلة، إلى آخر الكلام. هل هذا الكلام يليق أن يكون من عند الله؟ طيب نشيد الإنشاد هو سفر إباحي كما قالت المراجع المسيحية. في الترجمة اليسوعية صفحة 1380 تقول: لا يرى، هذا مرجع مسيحي، يقول: لا يرى بعض المفسرين في نشيد الإنشاد سوى مؤلف دنيوي، ويذهبون إلى القول بأنه نشيد إباحي، دخل قانون الكتاب المقدس. شوف يا أستاذ رأفت، دخل هذا، أصبح وحيا، يعني هذا السفر أصبح وحيا ضمن كتاب المسيحيين صدفة. هذا ما قالته المرجع الترجمة الرهبانية اليسوعية، مرجع مسيحي. نعيد ماذا قالت: لا يرى بعض المفسرين في نشيد الإنشاد سوى مؤلف دنيوي، ويذهبون إلى القول بأنه نشيد إباحي، دخل قانون الكتاب المقدس عن طريق المصادفة. طيب تفضل. هذه آخر مداخلة للأستاذ رأفت. نعم هذه آخر. كان يحب يضيف دقيقة دقيقتين. لا خلاص، لا تفضل، أنا انتهيت من كلامي، لا أريد دقيقة. نعم أدخل. تفضل. نعم تفضل يا أستاذ رأفت، معك من الآن ربع ساعة. شكرا لك يا مدير. طيب دلوقتي اللي أنا شايفه إن الشيخ دين معظم اقتباساته من البحث اللي قدمه عباس العقاد،
اللي بيتكلم فيه عن أقوال بعض العقائد والعلماء وقالوا، بينما أنا ما شايف قدامي ولا مصدر توثيقي واحد تم إدراجه على التكست عشان أعرف هو بيستمد الكلام بتاعه ده من فين. هل يفترض إن هو لما يقول لي كتاب مش عارف مين اصحاح ما صفحة كذا بيقول كذا كذا اقول له انا امين؟ في بعض اللاهوتيين قالوا ان السرة مش هي السرة، هي السرة. دي معناها الجهاز التناسلي لواحدة ست. مين اللي قالوا؟ مين بعض اللاهوتيين دول؟ هل في مدى توثيق ولا من بحث قدمه عباس العقاد بتاع عباس العقاد؟ انا مالي بعباس العقاد هو بيقول يا عزيزي الفاضل. سفر نشيد الانشاد سفر موثق ومقدس، واليهود بيقروه بيصلوه يوم السبت في الكنيسة او الكنيسة. بيصلوه مش بيقروه في يوم السبت في الكنيسة، لا دول بيصلوه صلاة عدل. يبقى هل لو هو سفر فاحش اليهود نفسهم أهل التوراة يصلوا سفر نشيد الأنشاد وفي السبت وجوه الكنيسة؟ ما يبقاش مقدسة. عيب. لا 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 لا. ازاي الإله يخلق للرجل العضو الذكري بتاعه، وازاي يخلق للأنثى العضو التناسلي بتاعها؟ ازاي؟ احنا هنيجي ازاي الاله يقول لاهوله واهوليبيا زغزغت سرائب عصيتك؟ الكلام ده ازاي لما هو اللي خالق الحاجات دي؟ ابنك او بنتك يا شيخ دين بعد 1000 شر عليها لو زنت البنت تتوقع انك تقول لها ايه؟ لا اسمع. برافو عليك. اسمع يا رافت لحظة خلينا نكلمة يا مهمام. لحظة. تجيب سيرة عائلتي حقول لك انت لأمك زانية وعائلتك كلها زانية بالفعل. والله لأرينك شيئا لم تره من قبل. اياك تجيب سيرة عائلتي واهلي ولا تضرب بهم المثال. اضرب مثال بأمك ولا اختك ولا زوجتك هذه اذا متزوج. ما تتكلم عن العائلة ابدا. لو نفترض ما تفترضش ابدا. خسئت. ملعون. ما يحق لك اصلا انك تتكلمش عن العائلة ابدا. الاشياء هذا قله ادب. يعني انت اضرب مثال اضرب مثال بامك. لو واحد بنته زنت هيقول لها يا سلام شاطره برافو عليكي، ولا هيسب لها 60 مليون ايمان ويطلع لها كل حاجه؟ الله، ما لازم يطلع لها كل حاجه. ماشي. نفس اللي عمله الله مع اهوله واهوليبه عملوا في سفر نشيد الانشاد، وهو خالق العضوين الذكري والانثى. فين الغلط؟ انا مش شايف غلط. والسفر بتاع نشيد الانشاد كله تشبيهات. شونم مدينه في فلسطين، اسمه ايه ده، بترانيم منطقه في فلسطين، مدينه في فلسطين. كل الاماكن المقال لها كا دي كلها مدن في فلسطين يا شيخ زين. اوكي، ما هياش واحده مجسمه، واحده ست بيتكلم عنها. لا، ده بيتكلم عن فلسطين يا شيخ. وانا ضربت لك على رساله في الرسائل اللي بينا، أدركت لك صورة فلسطين وهي سوداء وجميلة والمناطق اللي فيها، وأدركتها لك على الخريطة. معايا؟ سامعيني يا جماعة؟ كمل يا أستاذ، صوتك مسموع. كمل. تمام الحمد لله. إذا كل الكلام اللي داير
عن نشيد الأنشاد أو سفر حزقيال 23 عن مدن في فلسطين، بيتكلم عن فلسطين، مش واحدة مجسمة قدامه. والإعجاز العلمي، سليمان عرف إزاي إن فلسطين تشبه واحد بكامل المواصفات اللي أنا حطيتها لكم على على الماسنجر. كويس؟ فإذا كان الله هو اللي خالق السرائر، وهو اللي خالق دوائر الفخذين، وهو اللي خلق البطن، وهو اللي خلق السرة أو السرة حسب البحث بتاع عباس العقاد، والكلام اللي قاله عباس العقاد أنا أصلا دارسه وعارفه وفاهمه. لكن الشيخ زين نازل يقول لنا الجماعة اللاهوتيين في كتاب مش عارف مين صفحة كذا بيقول كذا كذا كذا. أنا شفت حاجة؟ ما شفتش حاجة. أنا بسمع في الشيخ زين عمال يقول ويقول ويقول ويقول، لكن ما في مصادر قدامي يوثق فيها كلام. التوثيقات اللي موجودة عندي إن اليهود بيصلوا سفر نشيد الأنشاد في الكنيس يوم السبت، صلاة مش قراية، لا صلاة عدل. صلاة لمين؟ إلى الله. ليه؟ لأن سفر نشيد الأنشاد عبارة عن قصة حب بين الله والمدن اللي هي بتاعته، اللي هي شعوب إسرائيل، اللي هي مكونة من فلسطين ومملكة أورشليم والسامرة يهوذا. كويس؟ فإذا الموضوع كله عن مدن، قصة حب السيد الله الإله الله لشعبه اللي في فلسطين وفي إسرائيل. شبهتها لك في البداية خالص أول ما دخلت أهولة وأهوليبة اللي موجودين في إسرائيل. ماشي؟ أب بيوبخ بناته الاتنين بإنهم زنوا، أب بيحب بنته اللي هي فلسطين، وبيشبه كل مفاتن جسمها بأماكن مناطق في فلسطين، بالكرم وحشمون وكلها مدن في فلسطين. شونم هي كان اسمها الأصلي شونم، ثم تحول إلى اسمها الأصلي شونم، تحول إلى سولم، تحول إلى حاليا سولم منطقة، لكن اسمها شونم تحولت إلى سولم. هي نفسها شونمية جاية من شونم، وفي النهاية هي بتنتمي إلى قبيلة أو مدينة في فلسطين مثلها مثل باقي المدن اللي هي زي بيت رنيم، وزيها زي حشمون وأسوار لبنان. وفي نفس الوقت الصورة بالظبط في التحديد بتشبه واحدة ست. لو كان عندي إمكانية إدراكها على التكست كنت أدركتها كمادة توثيق. ماشي؟ فهنا الملك سليمان بيتكلم عن فلسطين يا سادة، مفيش واحدة ست مجسمة بيوصفها، لا ده أب أو ملك أو نبي الله بيتكلم على لسانه بيوصف جسد فلسطين بشعرها وثدييها وعينيها ورأسها وبطنها وسرتها وفخذيها وكل ده بالنسبة للأب عادي، عادي جدا جدا جدا، ما هيش حاجة غريبة أوي يعني. أو الزوج بيوصف جمال زوجته، ما فيهاش حاجة. ليه؟ لأن هو اللي خلق الحاجات دي أصلا، وهو اللي وضعها فينا عشان يكون في تناسل جنسي. يبقى هنا هنتكلم على الله. في النهاية هي علاقة حب بين السيد الإله والكنيسة بتاعته، سواء عند اليهود عند المسيحيين هي فلسطين، وهي علاقة حب رمزية بين الله وبين إسرائيل، شعب إسرائيل اللي هي شعب الله.
بما فيهم أهولة وأهوليبة وشونم وفرة وكلهم دي شعوب من شعوب الله، يهود شعوب الله. كويس. ففي النهاية يا سادة هو مجرد صفر رمزي، وبيتصلى اليهود ما زالوا بيصلوا لغاية النهاردة في الكنيس ويوم السبت كمان. ماشي. فإذا هي مش واحدة ست مجسمة. وكون إن الله يتكلم عن مخلوقاته ويجسمهم ويوصف المدن بتاعته كأعضاء لوحدة ست هو بيحبها، مش حاجة. أنا مش شايف إن فيها حاجة. تمام. ففي كل الأحوال أنا شايف إن مفيش أي شبهة. أنا ما شايف شبهة أصلا، يعني مش شايف شبهة. نفسي أشوف شبهة مش لاقي. الكلام عن شونم في فلسطين، الكلام عن فلسطين زيه زي الكلام عن أهولة وأهوليبة. مدنين في إسرائيل، شونم وبقية المدن بترانيم وحشمون و كلها مدن في فلسطين. هنا الله بيتكلم عن فلسطين. يعني مش واحدة ست مجسمة بيوصفها يقول لها دوائر فرسيكي وسجايكي. في كلمة خشفة. تعرف يعني ايه كلمة خشفة يا شيخ؟ تعرف معناها؟ اكيد هترجمها على انها شفرتين الجهاز التناسلي للمرأة، بينما الخشفة معناها صوت. ماشي. فمش كل حاجة هنترجمها لوساخة أو لجنس أو لأن المصدر الأساسي هو الخالق، وهو اللي خلق الحاجات دي، وهو اللي خلق في آدم وحواء الحاجات دي. فلما يتكلم معاهم عشان يعملوا بيها إيه أصلا؟ يعني عشان يتفرجوا عليها. هو يتفرج على العضو الذكري بتاعه، وهي تتفرج، حواء تتفرج على العضو التناسلي بتاعها. ما ينفعش. ما هو خلقهم فيهم عشان يكون في عمليات جنسية. فبالتالي بالنسبة للخالق نتكلم في ثديين ودوائر فخذين والكلام ده أنا شايف طبيعي جدا جدا، بدليل إن اليهود أهل التوراة نفسهم بيصلوا، مش بيتلوا، لا ده بيصلوا في الكنيسة يوم السبت. برضه عيب. معلش يا شيخين هارد لك، انا ما شفتش منك اي مصادر، ما شفتش. انا ارسل لك الان مصدر، ارسل لك مصدر الان عبر الجروب. وما قاله عباس العقاد لا يعنيني في شيء. ما فيش، انا مع عمري ما قرأت كتاب لعباس العقاد. خليه يقرأ المصدر الذي ارسلته له الان يا اخ امام. يا استاذ رافع، الشيخ زين حط لك مصدر من المصادر. لا تفضل اكمل مداخلتك. هو كلمني صفحة كذا وصفحة كذا، واللاهوتيين قالوا كده والعلماء قالوا كده والدكتور مش عارف مين قال كده. طيب الدكتور اللي قال كده ده جاي في القرن الكام؟ بيفسر في القرن الكام؟ اللاهوتيين دول مين؟ هل هم مثلا اوريجانوس؟ هل هم مثلا الرباي يستحق؟ امال هم مين؟ ما هم دول ربايات اليهود، وهم دول اللي فسروا. هل هو يوسيفوس اللي هو بيعتبر معجم التفسير حاخام يهودي؟ يوسيفوس هل هو قال ان هو سفر جنسي ما يصحش؟ لا، قال لك ده سفر مقدس ويطلع في الكنيسة يوم السبت. ده مين اللي بيقول؟ ده يوسيفوس اللي شاف المسيح. وقتك انتهى وما امنش بيه للعلم، يعني ما امنش بإخبار المسيح، لكن اتكلم معاه وقال. وقتك انتهى. انتهى الوقت. نعم انتهى.
نعم، وانتهت المداخلات هكذا. ممكن بس يقرأ المرجع الذي أرسلته له فقط، أريده أن يقرأ هذا المرجع. نعم، كده المداخلة الرابعة صح؟ احنا كده هذه المداخلة الرابعة. نعم، لكن الشيخ زين يطلب منك أن تقرأ المرجع الموجود في يطلب منك أن تقرأ. أنت قلت تريد أن تقرأ المصادر، تفضل. فين؟ أرسلت لك المرجع موجود في الشات هنا، في الشات اللي احنا نتكلم عليه. في الشات؟ نعم. شافه. اقرأ لنا هذا تفسير القس أنطونيوس فكري، تعرفه كويس. أنت قلت اليهود يقرؤونه صح؟ طيب اسمع أنطونيوس فكري ماذا يقول عن اليهود. وصفر البالغين أو الناضجين روحيا، وكان اليهود يمنعون قراءته لمن هم في أقل من 30 سنة حتى لا تشوه أفكارهم معاني السفر. ده مين اللي بيقول؟ هذا القس أنطونيوس فكري في مقدمة تفسيره لنشيد الإنشاد. هذا المصدر أمامك. مين؟ أنطونيوس فكري، القس أنطونيوس فكري. تعرفوا شو؟ لا تعرفوه؟ القس مين؟ أنطونيوس فكري يا أستاذ. أنطونيوس فكري؟ نعم. وعشان كده بيصلوا في الكنيسة. مين؟ أعطينا دليل، أعطينا دليل أنهم يصلون. أنا جبت لك دليل أنهم كانوا مانعين قراءته وأنت تقول يصلون. هات دليل، هات مصدر. أنت بتقول لي القس قال كده. أيوة القس أنطونيوس فكري، مش القس زين خير الله. هذا القس أنطونيوس فكري. القس بيقول ماشي. أنت هات مصدرك أن اليهود يقرؤونه. هات مصدرك أن اليهود يقرؤونه. الشيخ يا شيخ أهل التوراة بيقرؤوا هات مصدر على هذا الكلام. بالمناسبة هذا ليس بحث عباس القاد، هذا ليس بحث عباس العقاد، وأنا عمري ما قرأت أي كتاب لعباس العقاد بالمناسبة، ولا يوجد أصلا بحث عن نشيد الإنشاد لعباس العقاد. أنت منين جبت الله أعلم. ما فيش، عمره ما تكلم عباس العقاد عن نشيد الإنشاد نهائيا. معقولة؟ معقولة. وين؟ أرسل لي هذا البحث، أرسل لي وأتحداك يكون هذا البحث متوافق مع ما قلته أنا. كل اللي أنت قلته وين؟ هات أرسلنا الرابط الآن. أرسل لنا الرابط ورينا أي بحث. أنا أتكلم جبت، وكل هذه المصادر على فكرة تابع قناتي على اليوتيوب. تابع قناتي على اليوتيوب، قناة هي المناظرة انتهت بس هذه دردشة يعني. قناة زين خير الله على اليوتيوب، كل مناظرة أنزلها أضع المصادر على الشاشة، لكن هنا بسبب تأخير الوقت وقلب الكاميرا ومشكلة وهكذا فأقول أحيلهم إلى المصدر جزء كذا وصفحة كذا، لكن لما تشوف المناظرة على اليوتيوب ستجدها بالصورة أمامك على الشاشة. والإخوة الذين يتابعون قناتي جيدا يعرفون هذا، قناتي أضع المصادر على الشاشة، وهذه المناظرة أيضا ستجد المصادر على الشاشة. وأنا الآن خليتك تقرأ، الآن خليتك تقرأ. لا عشان إنك أنت بتنكر المصادر. أنت يا أستاذ رأفت على فكرة أنت لا تعرف هذه المصادر أصلا، أنت عمرك ما قرأت هذه المصادر. أنت عمرك ما يا أستاذ رأفت أنا اشتهيت. لحظة بس يا خمام، يا خمام خليني بس أتكلم معه لحظة يا لا اسمع يا أستاذ رأفت. أنت أول شيء في مناظرتك هذه يا أستاذ رأفت، أنت في مناظرتك هذه ما جبت مصدر واحد أبدا، مصدر واحد ما جبته. أنت ما جبت مصدر واحد أبدا على كلامك في المناظرة كلها. جبت لنا خريطة فلسطين وعرضت ما لها علاقة أبدا بكلامك. أيوة أقول لك ليه، أنا هقول لك ليه. لكن لم تأتي بكتاب صفحة الجزء وكذا. بالتالي أنا قادر أعرض مصادري على الكام، ولا أنت قادر تعرض مصادرك على لا قلنا بس الصفحة. أنا ما أريدك تعرض المصادر، أنا أريدك تقول لي كلامك هذا، تفسيرك هذا الذي قلته. أعطني أي كتاب قال بتفسيرك هذا وسمي لي الكتاب، اسم الكتاب والجزء والصفحة. المحادثة من أولها غلط. ما فيش حاجة اسمها غلط. هات، ما فيش غلط، هات مصدر واحد على ما قلته من تفسيرك. رقم واحد. رقم اثنين، زي
زي ما قلت لك انت عمال تقول لي القمص مش عارف مين على الاقل انا جبت لك قساوسه وقمامصه، انت ما جبت لنا ولا حتى حتى يعني شخص في الشارع ما جبت لنا كلامه، شخص في الشارع ما جبت لنا مصدر، حتى لو مصدر شخص في الشارع ما جبته. مؤرخين وروايات اليهود اللي هو التوراة دي بتاعتهم، انما تقول لي قصه فلان قال هقول لك ماشي متشكرين جدا. يا استاذ رأفت قبل ان نختم المناظره، انت تفسيرك الذي فسرته هنعمل له ايه؟ يا استاذ رأفت تفسيرك الذي فسرته، هل عندك مصدر واحد اعتمدت عليه ولا من دماغك؟ نعم عندي مصدر واحد. ليه؟ ايش؟ عندي مصدر واحد. ليه؟ قلت لك التفسير الكلام هذا كله الذي قلته في المناظرة، هل عندك مصدر واحد عليه؟ الكلام اللي انا قلته لك؟ ما هو انا قلت لك ايه؟ ما انا جايب لك الخريطة بتاعت فلسطين على التكست. خريطة ايش؟ احنا عرضنا خريطة ما لها علاقة ابدا. لا ما هي الخريطة دي هي فلسطين. انا اريدك انت قلت ان نشيد الانشاد سفر رمزي، هل عندك نص في الكتاب المقدس يقول ان نشيد الانشاد سفر رمزي؟ الكتاب المقدس هي بتتكلم بتقول لك انا شونامية، انا سوداء وجميلة. ايوه شونامية، ما علاقة هذا انت قلت، اسمعني افهم سؤالي جيدا، انت قلت ان نشيد الانشاد يرمز الى علاقة بين الله وشعوبه. اصلا النص سفر نشيد الانشاد ما تكلم لحظة شعب اسرائيل، اصلا نشيد الانشاد كله ما جاب اسم الله ولا ذكر اسم الله ولا ذكر اي طقس ديني ولا فريضة دينية، فكيف انت ربطته وجعلته؟ سليمان نبي مين يا ناس؟ نعم نبي مين؟ ملك سليمان نبي مين؟ هو سليمان اصبح نبيا الان، مش انت قلت لا سليمان مش سليمان عبد الاوثان عندك في سفر الملوك، سليمان عبد الاوثان عندك في سفر الملوك. عدد ايه؟ سليمان انت قلت نبي من؟ سليمان عندك عبد الاوثان، يعني نبي الاوثان عندك سليمان، حاشاه طبعا، لكن عندك في كتابك في سفر الملوك نساءه املن قلبه وعبد آلهة اخرى. لا مش نساء ولا حد، في اواخر عهده اصبح زاغ ورا سيدات ورا نساء خلاص مش عارف مين. ايوه لهم منحوس، فانا الله لعنه ايوه لعنه خلاص، معناته يعني متبرئ منه، ملوش علاقه بالله حسب كلامك. مش قلت الله لعنه؟ لعن الله من يلعن سليمان عليه السلام. مين اللي ملكه اصلا؟ ايوه كيف مين اللي ملكه؟ مش الله. سمعتك كيف مين ملكه؟ مش نبي؟ كيف نبي وهو عبد الاوثان؟ هو عندك انبياء يعبدون الاوثان عندك انت؟ طيب ما علاقتنا بسليمان نحن انه عبد او ما عبد؟ انا رديت عليك انك قلت ان الموضوع له علاقه بسليمان. انا سؤالي عشان ما تطلعش من موضوع سؤالي كالتالي، انت قلت ان نشيد الانشاد يرمز الى علاقه بين الله وشعبه، كيف يرمز الى علاقه بين الله وشعبه وسفر نشيد الانشاد خالي تماما من اسم الله ومن اي كلام ديني؟ حتى المفسرين الذين اتيت بهم قالوا ان نشيد الانشاد سفر لا ديني. كيف انت جعلته رمز بين الله وشعبه وهو ما يتكلم عن الله اصلا نشيد الانشاد، ولا يتكلم عن الدين، بل يتكلم عن تغزل الاجساد؟ اتكلم؟ تفضل. طيب الشيخ زين مصر ان هو سفر جنسي قبيح. صح، ثدييك ما اجمل رجليك بالنعلين يا بنت الكريم، وهذا كلامه مش جنسي طبعا. ثدييك ونعليك صح مش جنسي. انا الشهواني يا جماعه، وصدرك وحلمة صدرك وهذا كله مش جنسي. هو مين اللي خلق الحاجات دي اصلا؟ طيب انت هل اذا كان الله عز وجل خلقها؟ طيب لحظه بس. يا شيخ انت اديتني الضوء الاخضر ان انا اتكلم، يبقى اتكلم. طيب ماشي. مين اللي خلقها اصلا؟ مش الله. وخلقها فينا ليه؟ ماشي تمام. انا اريد ان اجيب على سؤالك لو سمحت قبل ان انساه. لا حول ولا قوة الله اللي خلق الرجل والانثى
ثالث الجنس معهما بينهما. أيوة، هو نفسه اللي اتكلم عن بين الزوجين، مش في كتاب في من الله. يا أستاذي خليني أكمل كلامي يا أستاذي، ما تقاطعني. اللي خلق الرجل والأنثى هو نفسه اللي اتكلم في حزقيال عن أهولة وأهوليبة، سرائب عذريتك ولحمهم كلحم الحمير ومنيهم كمان الخيل. ده مين اللي بيقول؟ الله. بيوبخ مين؟ بيوبخ اتنين زوجاته الاثنين او اللي هي أهولة وأهوليبة، مدينتين في إسرائيل. طيب خليني بس ارد عليك في نقطة. ممكن ارد عليك هذه النقطة في هذه النقطة؟ اكمل كلامي يا شيخ غير من فضل حضرتك. نفس الشيء بالنسبة لفلسطين اللي جواها شونم، الشونمية اللي هي دلوقتي حاليا اسمها سورم، وبيشبه بترانيم المدينة تانية بترانيم وحشمون واسمه ايه ده اسوار لبنان كلها مدن في فلسطين. ماشي، خليني ارد عليك بس لو سمحت، اذا كملت خليني ارد عليك. حطيت لك الخريطة عشان ماشي، خليني بس ارد عليك. انت قلت واليهود بيصلوه في الكنيسة يوم السبت، بيصلوه مش بيطلوا، لا دول بيصلوا سفر نشيد الانشاء. ممكن ارد يا استاذ؟ اطفال ونساء ورجال. ممكن ارد؟ اقول ايه تاني؟ اتفضل. طيب، اولا بالنسبه لليهود يصلون به، اعطني مصدرا على ذلك لم تعطي، وانا اعطيتك مصدر خليتك تقراه انت بنفسك، تفسير القسطنطينوس فكري. لحظه بس، تفسير القسطنطينوس فكري، وهو يقول اليهود كانوا يمنعون قراءته لمن هم تحت 30 سنه. خليتك تقرا التفسير هذا اولا. ثانيا هو قال هذه الاعضاء اسمعني، هذه الاعضاء خلقها الله. طيب اوكي، خلقها الله، لكن الله خلقها ووضع لها حدودا. لحظه، ووضع الله عز وجل حدودا لهذه الأعضاء. لذلك أنت الآن لا تخرج إلى الشارع عريان. هل مثلا الآن أقول لك لماذا يا أستاذ رأفت ما تخرج للشارع بلا ملابس؟ لأن الله خلق فيك هذه الأعضاء. ستقول لي لا، الله أمرني بسترها. طيب كما الله عز وجل أمرك بسترها، أيضا هذه الأعضاء الله عز وجل خلقها لهدف معين، وهي التكاثر. مش خلقها عشان تكون في وحي من الله، وإن الحبيب والحبيبة يتغزلون في بعضهم، وجسمك وثدييك ورجليك وهذا الكلام. الله لم يخلق هذه الأعضاء لهذا الهدف، وإنما خلقها للتكاثر. خلقها للتكاثر، لكن ما علاقة هذا بأن توضع هذا الكلام، بأن يوضع هذا الكلام في كلام متضمن كلام الله؟ ما أجمل رجليك بالنعلين يا بنت الكريم، دوائر فخذيك كالحلي. يوصف الأعضاء التناسلية، وهذا معروف عيب عند كل الناس. حتى ولو الله عز وجل خلقها، صحيح خلقها ولكن وضع لها حدودا. أنت ماذا استفدت؟ أنا شيء كتابك يقول في بولس يقول في كتابك كل الكتاب موحى به من الله نافع للتعليم والتوبيخ. أنت ما هو النافع في نص في نشيد الإنشاد؟ ما أجمل رجليك بالنعلين يا بنت الكريم. أعطيني المنفعة من هذا النص. كلام ربنا بيقولوا لمدينة فلسطين. ما المنفعة منه؟ كلام ربنا هذا عندك، ما عندكش دليل عليه، ولا ربنا جاب سيرة هذا الكلام، ولا يوجد أصلا في سفر نشيد الإنشاد كلام عن ربنا أبدا ولا عن الله. ملك إسرائيل يتكلم عن فلسطين، عن شونم في فلسطين، عن فلسطين. طيب أعطيني مصدرا مسيحيا واحدا يقول أن نشيد الإنشاد يتحدث عن فلسطين. تفضل. العيب في كده أنا مش شايف. أيوة جاوبني، أعطيني مصدرا مسيحيا واحد يقول في عيب يا شيخ. يقول كان في عيب يا شيخ، يبقى العيب بقى في حزقيال بقى. هو كله عيب، كله على بعض. بس جاوبني، أعطيني مصدرا مسيحيا يقول أن نشيد الإنشاد يتحدث عن فلسطين. طيب يتحدث عن فلسطين، ألم يتحدث عنها بأي لفظ آخر؟ لماذا أعضائك التناسلية وعن الثدي وعن السرة اللي هي المقصود بها الجزء السفلي وهكذا، لماذا لم يتحدث بأي لفظ لائق؟ أنت لا تستطيع أن تتحدث أمام أمك عن الأعضاء التناسلية. هل تستطيع أن تتحدث أمام أمك عن الألفاظ التناسلية وتقول لها هذه أعضاء خلقها الله يا أمي، خليني أتكلم لك عنها، خليني أوصف لك العضو التناسلي للرجل أو المرأة لأن الله خلقها؟ ما ينفعش هذا الكلام. الله هو اللي بيتكلم عنها. العيب في كده يعني.
ايوه يعني انت تتكلم امام، مثلا انت راضي انك تتكلم امام اختك وامام امك عن الاعضاء التناسليه؟ تتكلم امام امك وامام اختك عن الاعضاء التناسليه اللي ذكرها نشيد الانشاد؟ بيتكلم في احتيال عن اعضاء التناسليه، زغزغت سرعيب عذريتهما مع آلهة المصريين الذين لحمهم كلحم الحمير ومنيهم من كمان الخيل. في آلهة. طيب انت مش ناوي تعطينا مصدر، اعطينا مصدرا عن ان كلامك ان نشيد الانشاد يتكلم عن، على فكره الاخوه الفلسطينيين غاضبين في التعليقات، وانا احاول ان اهدئهم الان، ان شاء الله تنتهي هذه المناظره على خير. المهم اعطيني مصدرا يقول ان هذا السفر نشيد الانشاد عن فلسطين. تفضل اعطيني مصدرا مسيحيا واحد، قل لي اسم الكتاب والجزء والصفحه. طيب احنا عشان نكون عادلين جدا في المناظره دي، هي انتهت المناظره، هذه دردشه. ماشي المناظره انتهت. نعم المناظره انتهت اصلا. لا انا عايز اقول كلمه عشان لا انا اكون مظلوم ولا هو يكون مظلوم. انا من رايي ان المناظره دي تتعمل مره تانية وهو يحضر كويس. انا محضر كويس الحمد لله، انا مسجل كل كلامي، حضر قبل المناظره. خليني اوريك. شوف انشأت قناه على التليجرام عشان اجهز فيها المراجع، هذه المراجع كلها التي استدليت بها. انا محضر 100%، بس حضرتك اللي ما جبت ولا مصدر واحد، انت اللي مش محضر يا استاذ. ما انت اديت مصادر يا شيخ، انت اديت مصادر، ما انت عمال تقول يا استاذ رافت بلاش هذه الحركات، انت خليتك تقرا المصدر بنفسك يا استاذ رافت. انا مالي ومال الدكتور اللي بيقول ده رايي. ايوه مالك وماله، انت اصلا هو دكتور، هو متعلم. انا مالي، انت رايك. تمام ماشي. هذا انكر المصادر وهيك، ما ليس امامه حل الا انكار المصادر. انا ليا يا شيخ زين بالمصادر اليهوديه عن خامات. هات هالمصادر اليهوديه. هو انت يهودي ولا مسيحي على فكره؟ انت يهودي ولا مسيحي؟ نشيد الانشاد كصلاه في الكنيسه يوم السبت. ما زال يكرر ان اليهود يصلون بنشيد الانشاد، وقلت له اعطيني مصدرا ومش ناوي يعطيني، وما زال يكررها. انا ماله. هات المصدر يا استاذ، هات المصدر الذي يقول ان نشيد الانشاد يصلونه، حتى الجر طاح، يصلونه نشيد الانشاد يصلون به اليهود. هات مصدرا. ماشي، عشان كده بقول لك بما ان انا شايف، يعني انا حتى مش طالع على الفيديو عندك، على البث نفسه انا مش طالع. طيب تريد ان اعرض صورتك الان؟ افتح الكاميرا وخليك تطلع على البث الان. يلا افتح صورتك. لا تفتح لي بس على الخط ايه؟ خلاص معناته ليش معناته معترض؟ خليك هكذا معناته. انت شايف ولا انا شايف؟ المحادثه الصوتيه من البدايه حتى انا شايفك على صفحتك. طيب انت شايفني وانا شايفك، خلاص مع السلامه، خلينا ننتهي المناظره لان يعني قلنا ما يكفي. طيب اشكركم يا اخوه على حسن الاستماع. طلبناه كم مره يكرر نفس الكلام بدون فائده. أشكركم على حسن الاستماع، نلتقي إن شاء الله في بثوث قادمة. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.